قال لي يخمموا باش يديروا زعما مرحبا وسهلا. مرحبا وسهلا. خلاص على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم التسليم. طبعا بمناسبة الذكرى لاستشهاد البطل جيش مراد، قام فوج بوزيد سعاد بزيارة إلى العميد الحاج دابو عبد النبي. يعني أنا أتشرف بالزيارة اللي قدمها الفوج إلى العميد أبو. نتمنوا له الشفاء، نتمنوا له الشفاء، وشكرا. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. شاكرا لهذه البلد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نشكر العميد والقائد عبد النبي على سعة صبره واستقباله في بيته هذا المتواضع. إن شاء الله ربي يبارك فيه في عمره، إن شاء الله نستفاد منه، إن شاء الله تكون فاتحة إن شاء الله، وإن شاء الله نكون مشعل على يكون خير خلف لخير خلف إن شاء الله. إن شاء الله نكون حسن ظنه إن شاء الله، ظن القادة الذي توفى رحمه الله، ونجعل أحسن قدوة إن شاء الله للأجيال القادمة بإذن الله في العمل التشريعي وتطويره إن شاء الله في منطقة العساك وفي وطن الجزائر إن شاء الله. وكما أشكر المحافظ الفوج على تنظيم هذه على مثل هذه على رأسهم محافظ الفوج قائد صالح محمد، على مثل هذه الزيارات التي تثري صدر المؤمن، والتعارف بين والتآلف بين أفراد، بين الجيل القادم الماضي والجيل الحاضر إن شاء الله، وتكون إن شاء الله ألفة بيناتنا إن شاء الله. ربي يبارك فيكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شكرا. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. ما راح نطول نحن كل الكلام، الشيء يكون بنين راه قالوا القاعدة، بالعكس الزيارة جات مبادرة منهم، بارك الله فيهم، الله يفتح عليهم. قاعدة فوج الشهيد بوزيد سعد لمنظمات الاكتشاف الإسلامية الجزائرية. إذا بالنيابة عنهم جميع القاعدة وتارك القائدات، قائدة الزهرات الشدارات موجودة معنا في وسط البيت مع النساء وقائدة الدليلات. باسمي وباسم الجميع نود أن نكرم بهذه المناسبة، وهي المناسبة التي تحتفل بها قيادتنا الوطنية المكتب الوطني ذكرى السادس 66 للشهيد البطل في جيش مراد. نكرم عميدنا المفدى القائد والأب الروحي إن شاء الله يكون في الفوج والكشاف يا جماعة بهذه الشهادة. يقدمها لي نيابة عن الكل أعضاء الفوج، يقدمها لي العميد إن شاء الله الناشط شيخنا وعميدنا القائد عثماني أحمد، يقدم لي الشهادة إلى عميدنا والأب الروحي لفوجنا إن شاء الله القائد دابو الحاج. يا رب انك على كل شيء قدير. مرحبا وسهلا بكم. مرحبا وسهلا بكم. مرحبا وسهلا ان شاء الله. الله يوحد
الصفوف، الله يوحد الصفوف، الله يوحد الصفوف، ويشرف جميع المسلمين. الله يعاونكم.